حقيبة من السحاب. في الأول كنخليو 10 سنتيم. كنخيطو عليها الحاشية السلسلة كما كتشوفوا، طريقة سهلة وبسيطة. تبعوا معنا الفيديو تاع الاخر وما تنساوش j'aime و commentaire واشتراك في القناة يوصلكم كل جديد. كنخيطو مع الحاشية تاع الاخر السلسلة، كنطويو الريوس ديالنا كما كتشوفوا، طريقة سهلة وبسيطة. نقلبو الريوس ديالنا، كنطلعو السحاب. كتجينا الحقيبة على هاد الشكل هذا.